اخر زمن جماهير لابسين dress الانتر ويقولون احنا نشجع الانتر، وسبب خسارتنا ضد باريس جمهور الريال فقرونا. انتم تشجعون الانتر؟ ليش الانتر عنده جمهور؟ ايش قد جمهوركم يعني؟ كم واحد؟ قد النتيجة مال باريس والانتر لو اكثر؟ لا والله. من الانتر؟ الانتر قضوا حياتهم مكفخة الريال، وين ما الزمكم دور الابطال بالمجموعات بالاقصائيات اغلبكم ذهاب واياب. منو انتم؟ جمهور الريال فقركم؟ ما فقرنا فريقنا اللي عنده 15 دور ابطال. احنا نشجع الانتر؟ بابا احنا نضحك عليكم. احنا نريدكم تغلبون برشلونه، نضحك عليكم على برشلونه. ما نشجع الانتر بابا، احنا نشجع ملوك، ما نشجع طليان. كل عقلك احنا نشجعك ونفقرك؟ وانت منو وشلون صعدت النهائي دوري الابطال؟ والكل متوقع بنهائي دوري الابطال فوز باريس، انت مالك وجود اصلا. وين اكو فريق يخسر بنهائي دوري الابطال 5-0؟ لكن انتم محاولة على الهدف ما عندكم، انتم حاطين enter بال keyboard حتى يدوسون عليكم، هذا الانتر. فمن الانتر على مود جمهور ريال يشجعه، وانتم مو صوجكم، صوج الفريق الوضيع اللي خلاكم تصعدون النهائي دوري الابطال وتتطاولون على صقاركم الريال. انتر، انتر بن شداد.